ايوه هذا في يوم من الايام كده طلبوا مني في مشاركه اول ما بدا مهرجان الورد من طيب. حاضت المشاعر وسوينا لهم جمله اقول في كلامها مدينه الورد جمال ما له حد عجزت باوصافك جوك واطيابك اوجز واقول انت بالاختصار انت الحنان والود مدينه الورد. ثاني المدن في الكتاب بستان ام القرى عانقه والسحاب تراك اغلى ثرى عجزت باوصافك جوك واطيابك اوجز واقول انت بالاختصار انت المرح والجد مدينه الورد. فيك الادب والحس فيك الشعر والانس تاريخ منذ الامس انت حضاره وبس عجزت باوصافك جوك واطيابك اوجز واقول انت بالاختصار انت الحنان والود وانت المرح والجد مدينه الورد.